السلام عليكم الاخوان، بونجور توس، مرحبا بكم كاملين توجور مع جروب اون لي كينتي. دونك جينا كما صارت العاده باش نشوفو الكينتي نتاع غدا جودي لو 3 جوان 2021. يكون فرينيون ان كورس ان مع 7 وربع دونك نتاع العشية. قبل ما نشوفو هاد الكينتي ديالنا نتاع غدا ونبداوه، شوفوا نتاع البارح وشنو درنا فيه. مالغري في اليوتيوب ما عطيناكمش الكنز مي راه خرج لينا الربعة ديال الصباح ولا 3 ونص هذا خرج لينا. دونك فات الفوت صبحنا لعبنا به هنايا طاح الديزورتر كما كتشوفوا. الى كل من يشكك بالامر شويك ديالو هنايا ديال الديزورتر. دونك كما كتشوفوا هنايا 15 هو اللي ما عطيناكمش في اليوتيوب، 9 كاين هنا. دونك النومرات كاملين اللي جاو 3 7 وجمعهم 10، 3 بهم كاوتسايدر و9 كفافوري. خاصكم تزيدوا الكنز من راسكم وتخلصوا. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه للعب نتاع البارح. ما لعبنا لا جيمليات لا والو. دوزو الكينتي ديالنا نتاع غدا ديال اليوم راه باقي ما جراش. دونك اون كومونس نوتر كينتي افيك لو نيميرو 1 سي خوشينكو. دونك لونترينور برودوم لو درايفر توماس لاكورد 14 اونكر دو سيزون. بالنسبه لي عنده 13 ساتيام بروميير 3 من بعد لا ميزيك ديالو. غادي بواحد 61 كيلوغرام نتاع الثقل. هذا غازون ماشي رمله اللي كيطير فيها مي بون كيبقى خاسر مع 10 رابح 7 10 13. بور مو هاد العود ما غاديش نقتلو في خطره وخا نخسر عليه شي 12 درهم. غادي نديرو هنا في اتونسيون. Et on continue avec le numéro 2, c'est Goto Hollywood, la corde 9, on garde 5 ans, l'entraîneur Barbero, le driver Grégory Benoit. نقعد كي عشق يدير لاريفي نتاعو سيرتو ورا 2020 من بعد دخلا تروازيام دوزيام برومي. دونك بور موا مالغري خاسر مع 3 و 4 راه سي ان فافوري. Et on continue avec le numéro 3, c'est Raj Kumar, l'entraîneur Faber, le driver Pochin, la corde 1, on garde 8 ans, 57 kg ونص نتاع الثقل. دونك 4ème 5ème 3ème من بعد لا رونطري. بور موا هاد العود ضاربو ال 11 و 9 وهو رابح 12 و 2. دونك فابر ما تقدرش تجي وتقتلو وغادي ناخدو لكم هنا كا اوتسايدر. Et on continue avec le numéro 4, c'est Anodor. Donc l'entraîneur head, le driver Maxime Guillon, la corde 8, on garde 5 ans, 3ème بعد la rentrée. شوفوا هاد لا كورس اللي دار من بعد لا رونطري التاريخ ديالها. دونك لو 6 5 طلق رجليه 6 في الشهر اللي داز. بور موا هاد لونطرينور ديال هيد فريدريك هيد راه اونطرينور ما ساهلش. كيبقى عاود محترم رابح الجوج. ما غدا المشكل اللي عنده برومي اونديكاب يعني اول كينتي نتاعو. دونك انا ما غاديش نقتلو في خطره وغادي نديرو هنا في اتونسيون. Et on continue avec le numéro 5, c'est Houghton, l'entraîneur Vermeulen, le driver Hardwin. Donc 11ème premier 2ème premier باقي صغير 4 سنين 57 كيلوغرام تاع الثقل. دونك بور موا هاد 5 كيبقى رابح الأونس. عاود واحد اللي لقيتو جاري معاه لهاديك الربحة اللي ربح الأونس غادي ناخدو ليكم هنا كطوكار. Et on continue avec le numéro 6, c'est Pegasus, donc l'entraîneur Vermeulen, le driver Chimnon, 3ème premier 15ème 4ème premier في لا ميزيك نتاعو. لا كورد 56 كيلوغرام ونص تاع الثقل. دونك مالغري هاد الخسارة مع الجوج راه عاود كيبقى يتلعب وغادي ناخدو لكم هنا كاوتسايدر.
Et on continue avec le numéro 7, c'est Kimoko Bello. Donc la corde 5, 56 kg نتاع. Donc l'entraîneur Colette, le driver Madmet, premier, 8e et 9e. كنظن هاد العود خاسر مع الان ديجا. الكورسة اللي رابح ما كافياش باش يدير لاريفي نتاعو. Et on continue avec le numéro 8, c'est Robert Moon, l'entraîneur Rod Colette. هذا جي كوليت هذا رود كوليت. دونك لو درايفر تيو باشيلو لاكورد 6 اونكار دو 4 56 كيلوغرام تاع تقول 5 بروميي 3 9 اي 5 في لا ميزيك نتاعو. دونك هاد الويت مالغري خسارة نتاعو مع 2.9 كيبقى ضارب الأونس وعاود صراحة تلعب كطوكار بالنسبة ليه. Et on continue avec le numéro 9, c'est Bobby d'Argent. Donc l'entraîneur Jean-Pierre Gouvin, le driver Forest, la corde 10, ongar de 5 55 kg ونص نتاع تقل. كتبقى عنده 4e 3e et premier في لا ميزيك نتاعو. دونك بور موا هاد العود خاسر مع الجوج ورابح مجموعة الخيول منهم 8 و11 14 15 10 و 13. دونك بور موا البو في لاريفي نتاعو ديما كيمشي متقل. دابا راه ناقصين عليه التقل. دونك لو نيميرو 9 سي ان فافوري بور موا. Et on continue avec le numéro 10, c'est Letty Marvel, l'entraîneur Serlioz, le driver de Pormel 55 kg ونص نتاع تقل. عنده l'extérieur la corde 16 اونكار دو 6 دونك من بعد لا رونطري باقي كيقلب على لا كورس نتاعو 8e 9e 10e بروميي اي 2e. شوفوا التقل اللي كان كيمشي به. دونك 55 كيلو ما دار والو. هنا نو بارطون 58 ونص 58 ونص 61. هذا غادي هرب 55 ونص. هنا ربح الخوشينكو ب55 كيلو في نفس التيران اللي هو لونشون. مي هنا كنشوف بأنه خاسر مع الواحد 9 14 و15 ورابح الآن والطريس في واحد لاكورس. بور موا هاد الديس راه سي مور. Et on continue avec le numéro 11, c'est Talab. Donc l'entraîneur Alpinicis, le driver Mikhail Barzalona 54 كيلوغرام تاع تقل اونكار دو 4 دوزيام 11e 9e 5e في لا ميزيك نتاعو. بور موا كيبقى خاسر مع 2 9 8 5 ورابح 3 14 راه سي مور. Et on continue avec le numéro 12, c'est Wow, la corde de 54 كيلوغرام تاع تقل اونكار دو 7 3e premier 4e في لا ميزيك نتاعو من بعد لا رونطري مالغري هاد 8e. entraîneur Sobres, le driver باكو ميل. دونك جاي كبراني على هاد الكاتيجوري نتاع الكينتي نتاع غدا. مي بور موا عاود جاي هاكا ما خاسر مع حد ما رابح حد. دونك جاي يضارب على لا كورس نتاعو. غادي ناخدو لكم هنا كا اوتسايدر. Le numéro 12 c'est un outsider pour moi. Et on continue avec le numéro 13, El Magnifico. Donc l'entraîneur Smaga, le driver Pasquet, la corde 11, ongar de saison 9e, 6e, 15e, 14e et 11e في لا ميزيك نتاعو. بور موا هاد العود كيبقى خاسر مع الواحد 9 10 ورابح 14 مي راه سي مور. Et on continue avec le numéro 14, c'est King Cobra. Donc la corde 4, l'entraîneur Lotto, le driver Mendezabal, on garde 5 ans, 53 kg ونص نتاع تقل. كتبقى عنده 7e 4e 5e et 14e في لا ميزيك نتاعو. دونك بور موا 14 كيبقى خاسر مع 11 9 3 et 2 ورابح 15 و 10 وراه سي مور بالنسبة ليه. Et on continue avec le numéro 15, c'est Kira. Donc l'entraîneur Jean-Philippe Desbois, le driver Gratius, la corde 3,
كتبقى فيميلا دو 4 عندها 9 5 6 16 اي بروميي 8 في لا ميزيك نتاعها. دونك بور موا خاسرة مع 16 9 و 14 رابحة 10 في واحد لاكورس و راها سي مور. Et on continue et termine notre quintet avec le numéro 16. Donc, c'est mes critères. Voilà. J'aime Keter. Donc, l'entraîneur Jean-Philippe Desbois. Le driver Besnier. Femelle de 4 ans. 53 kg ونص نتاع تقل. L'accord 12. كتبقى عندها deuxième, troisième, deuxième, troisième, deuxième, troisième. دونك عاود كيقلب على لا ريفي ديالو ديما كيحاول يديرها ويبلاصي معاهم. بالنسبه ليا 16 كيبقى غالب الكنز كما كنشوفو ولو ميم اونطرينور ديالو. دونك غادي نختار هاد 16 غادي ناخدو ك طوكار. لو نيميرو 16 سي ان طوكار بور مو. هكا الاخوان نكونو ختمنا الكينتي ديالنا وساليناه. 8 نوامر بين فافوري اوتسايدر طوكار، 2 نوامرات في اتونسيون. دونك خدينا كفافوري 9 كاوتسايدر 12 3 كطوكار 5 8 16 في اتونسيون 1 4. بور لي زيترونجي على كوتي فافوري سي 9 2 على كوتي اوتسايدر سي 12 6 3 على كوتي طوكار سي 5 8 16 اي اتونسيون لو نيميرو 1 اي 4. هكا غادي نقول لكم سالينا الكينتي ديالنا وختمناها الاخوان. كنتمنى كلشي يقدر يتخلص معايا غدا ونقول لكم بون شانس ا توس اي ا توس. كان معكم جروب اون لي كينتي. ما تنساوش لي لايك الفيديو ديالنا، بارطاجيو مع صحابكم اللي باقي ما تابوني، كليكي على لا توش ابوني وفعل الجرس. والله يعاونكم الاخوان.